مبادرة مدينة سفيرة تحت عنوان احفر قبرك. طبعا هون انت بتجي بتحفر القبر، بتتندي على قياسك مشان بكره فيما بعد لو صرت مشروع شهيد، لانه طبعا يوميا في عندنا شهداء، مشان يكون القبر جاهز، قبرك على قياسك، ما نتعدى ابدا. مستعدون، كل انسان بينا عم يقيس قبره، مستعدين للموت، عم يقيس قبره نظامي. حفر 100 قبر.